Paparapaparam, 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 paparapaparam. برا سيدي، السلام عليكم. عسيلو les amis تاعي واصحابي الكل والناس الكل تبع فيا على الفيسبوك وشجعوني معناتها باش نهبط فيديو جديد. حاسيلو كيف ما وعدتكم كوني كل ما يوصل حاسيلو فيديو 1000 vues معناتها نهبط direct الفيديو اللي من بعده ويكون لانسينكو فيديو جديد. على كل، حاسيلو معناتها الفيديو هذا نحكي عليه انه معناتها يخصك المثاليه طلعه جديدة في تونس هذيا، ومعناتها بالرسمي قاعدة تدور الحكاية ياسر في تونس، ومعناتها برشا عباد بالرسمي ما فهمت شيء معناتها منها. كونها شنية تصور انت نقولوا نحن برشا بنات lesbiennes ات وبرشا وليد pédé معناتها ولد، فهمت؟ comme quoi كونها طفله حسب تحب تعرف الطفلة اخرى، يحبوا يقلدوا كيف الامريكان ولا شبابنا ولا شنو باش يكونوا هما. باهي، على كل، طب كيفاش باللي انت معناتها طفله باللي كيفاش كونك تحب تضربوا في طفله اخرى؟ معناتها فهمتهاش انا الحكاية شنية ال position ات كيما نقولوا نحن كيما كسيت الازرق هذيك بالفقوس ولا معناتها نقولوا نحن جازوز ولا باش تعمل ولا دبوزه جازوز ولا شنو حكايتكم؟ ولا يا اخي معناتها كونك انت معناتها تعملوا بالفازات نتاع بوس والحكايات هذيك وبرشا مرثيق والحكايات هذيك واللغة مضروبه، ليه؟ وكونكم بالرسمي تقلدوها وتقلدوا كيما نتاع السيت الازرق وتجيبوها بالضبط professionnellement. هما على الاقل هذيكم يخلصوا وياخذوا في فلوس، وانتوما معناها ما فتكمش. معناتها ايش بيكم؟ هاي كونه زاده انت لكن تعمل في روحك هكاك بالرسمي تسمى مرض هذا، وطفلة عند طفلة وتمشي دي مرحلة هكاك، فهمت؟ كونه معناتها حتصيروا برشا بنات برشا، تلقاهم في lycée ات، تلقاهم في collège، تلقاهم في برشا حاجات، تلقاه زاد في faculté، زاد اولاد تلقاه يا يهبط معناتها الحالات هذه على الفيسبوك، كونه طفل يهبط تصويره يبوش مع طفل صاحب ولا شنيا، ولا كيفاش تمشي معناتها في الشارع. تصور انت سمعت هالمرة اللي فاتت هذيك دار قال طفل يحكي لصاحب، قال له باللي يبان لي سيبني، ويحكي لك كلامك نقولوا نحن الشقنيه الكل. قال له والله، قال له ايش فيك، شنو مشكلتك؟ قال والله قصيتها مع رضا. تصور انت اخر له فيه، قال له قصيتها مع رضا. قال له ليه، علاش؟ قال له خاطر ما بيتش معايا وما خلصنيش. سبحان الله، ليه بالرسمي والله يتسمى مرض هذايا ما فهمتوش، لازم يخترعوا له دواء، خاطر الدواء هذايا ما نعرفش عليه، لازم برشا باش تداووا، خاطر برشا برشا هذه فيروس، هذه فيروس ما تنحاش، هذه بالرسمي فيروس ما يتنحاش جمله، لازم واحد professionnellement هذه معناتها باش ينحي لكم المرض هذا. شنو هي بنات وولاد وكل؟ يا اخي نقولوا احنا عادية الحكاية معناتها ما بين relation تكون طفلة وطفل، مش كيما نقولوا نحن طفل وطفل، معناتها في بعضهم بلي كيفاش معناتها تقبلوها انتم الحكاية؟ ما فهمتهمش. كو يستفوها انتم في مخاخكم بالراس باش تخموا في مخكم حمص، في مخكم شنيا سكيب، والله شيء يضحك والله بالله. اسمع، ان شاء الله عباد حاسيلو تفيق على رواحها والله من غير ما نقول والله. تو بالله اسمع اسمع، تو بالله ركزوا انتم في مواضيعكم ومعناتها باش قاعدين تحكيو، ولا طفلة تحب يبدوا أربعة خمسة بنات ستة حاسيلو ويبدوا قاعدين في بعضهم في دار ولا في نقولوا نحن ما بيت جامع، حكايات هكا، ويبدوا حاسيلو lesbiennes ات الله غالب. تقول لك زاد حاسيلو على فكرة اي طفلة تلقى فما برشا دي معناتها ما نعرفش عليه، حسب ما نعرف وحسب ما سمعت بها والكل، كانت طفلة تلقى حتى معناتها عاملة خاتم في اسبوع هذايا، اسبوع هذايا راهي معناتها تعرف على lesbienne وما تدورش بالولاد جمله. معناتها يا الولاد فيقوا، لا كان تلقوا طفله كيكة حتى في الاسبوع هذايا ما تدورش بها، راهي خاصتين lesbienne. اما ما نعرفش الكل، معناتها الاغلبية مش الكل صحيح، وان شاء الله معناتها الكل تفهم بالحق، لانه زاده ان شاء الله برشا عباد تفيق معناتها على الحكايات هذيا ومعناتها ترجعوا normal على اصلكم والكل. ما تمشيش معناتها باش تعملوا في حاجات عيب، مش ما عادش عندكم عيب انتوما، حسيتوا عندكم انتوما normal كول بانتا برشا حكايات، حسيتوا normal وتحتكم جوكم به. ان شاء الله حسيتوا فيديو عجبكم وان شاء الله جا قوي وبرا حسيتوا تقشتيل على عسل.